شنو نحب عليه. صباح الخير. صباح ما الخير. انت سامي دريدي نتاع الفيديوهات. مرحبا. خويا والله يعطيك الصحة، نتبعوا فيك على الفيسبوك، المسلسلات كلها نتبعوا الله فيها. يخليك. والله يعطيك الصحة، نرجع على ال selfie. Avec plaisir. ميرسي والله. عايش- ميرسي. عايش ربي خويا. يخليك. مرحبا. شو نقول لك، والله ربي يعطيك ما تتمنى. ايش مجيبك معايا؟ شوفك الزين من غادي، زيد بحذاك clochard مصاب كانت بحذايا، شكد لوكس اللي بجنبي. هذا فاش تتمنى سامي، هذا فاش تتمنى. ربي يعطيك على قد قلبك، ربي بعد عليك بنات الحرام. يا غادة، عاش بنتي، نقول اسمع، ما نوصيكش، سلو عليا، ما تخليش جدي يرقد عليه. عاش بنتي، ما تنسيش. ربي بعد عليك الحساد والنباره وكهو. اسمعني، مش هذاك كسامي دريدي تاع الفيسبوك والمساجات والفيديوهات؟ بالله يعجبك؟ لا لا. انا ما يعجبنيش، ماست وما نعرفش ندخله في التمثيل خو. اما باش نمشي نعمل معاه سيلفي نوهر بها، ولاد الحومه يحبوه، ما فهمتش عليها. نمشي زعما مريك. ماينا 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 صحبة منصة فيك يا خينا، وكيما قالت الميمة مش باغينها في تزينة. ماينا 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 صحبة منصة فيك يا خينا، وكيما قالت الميمة.